ما قدرت امشي من ميديغوريه من دون ما اخذ العطرة معي. بكل مرة بنجي على ميديغوريه بنقرر من هيدي اللحظة انه نحن بدنا نتابع هال program من اول دقيقة لاخرها. ميديغوريه موجودة ببوسنيا والهرسك، وبتعني ما بين الجبلين، وكل شي فيكن تعملوه هونيك هو الصلاة والسلام. رايحين على أحلى مشوار على جبل الزهورات. ما بتتخيلوا عجقة العالم بالكنيسة، وخصوصا لما بتشتي. وضروري تروحوا على ال Croix Bleue وأكيد كريزيفاك. الجبل بعد أصعب من جبل بودبوردو، جبل الزهورات، بس المنظر من فوق ولا أروع، وخصوصا حد الصليب. طلعنا ونزلنا ما حسينا. الحلو زيارة Saint Antoine de Padoue والمباركة من الذخائر وجمال سيدتي هالينا. كمية الإيمان والسلام من كل أنحاء العالم ما بتشوفوها إلا بميديغوريه. نودع هيدي الأرض إن شاء الله بالمجد العالي.